السلام عليكم. معكم ريان العربي من تونس. ولأول مرة سنتحدث عن طير من الطيور الإكزوتيك، وهو طير الزيبرا. في تونس نقول له البنغالي. يعتبر من الطيور الزينة الجذابة، وهو طيور اجتماعية من السهل تربيتها ورعايتها. وتنشأ طيور الزيبرا في أستراليا، ويمكن أن تعيش إلى عمر 5 سنوات. وتعيش طيور الزيبرا في مجموعات من نفس نوعها، وإذا بقيت بمفردها فإنها سوف تتطلب المزيد من الوقت والاهتمام. وتحتاج طيور الزيبرا إلى ممارسة التمارين الرياضية بانتظام خارج القفص. وتنشط طيور الزيبرا خلال النهار وتنام في الليل. كيف تعيش طيور الزيبرا؟ تعيش طيور الزيبرا داخل الأقفاص المصنوعة من الأسلاك، وبها قاعدة بلاستيكية، وتوضع تلك الأقفاص في الهواء الطلق، فهي مصنوعة لذلك الغرض. ويجب أن يحتوي القفص على بعض القضبان الأفقية المحددة على ارتفاعات مختلفة، لكي تستطيع طيور الزيبرا القفز عليها. ويجب السماح لها بالخروج من القفص يوميا لممارسة الرياضة، والتأكد من إبقاء جميع الأبواب والنوافذ مغلقة عند القيام بذلك. ويجب تغطية القفص بقطعة من القماش ليلا، فذلك سوف يشجع طيور الزيبرا على النوم. ويجب وضع القفص بعيدا عن أشعة الشمس المباشرة. كيف يمكننا توفير العناية لطيور الزيبرا؟ لكي تستطيع تربية طيور الزيبرا، يجب عليك أن تتعرف على ما تحتاجه هذه الطيور، ويجب أن توفر لها العناية الخاصة بهم. وأهم احتياجات طيور الزيبرا ما يلي: طعام طيور الزيبرا. أولا، تأكل طيور الزيبرا مجموعة واسعة من البذور والحبوب والنباتات، وهي تحتاج أيضا المكملات الغذائية، ويمكن أيضا إعطاؤها قطع صغيرة من الفواكه والخضروات الطازجة، ومياه الشرب العذبة، ويجب أن تكون متاحة لهم دائما. وبعض الأطعمة التي يمكن أن تكون ضارة لهم طيور هي الخس والأفوكا والليمون والبطاطا، وأي حلويات أو مشروبات مصممة لاستهلاك بشري. ثانيا، طيور الزيبرا تحتاج إلى التمارين الرياضية والترفيه. طيور الزيبرا تحتاج إلى تمارين رياضية يوميا على الأقل في اليوم، وذلك للحفاظ عليها عقليا وجسديا. فهي ترغب دائما في اللعب، ويجب أن تترك خارج القفص، ولكن تتأكد من أنها لن تطير خارج الغرفة عن طريق غلق جميع النوافذ. وتحتاج طيور الزيبرا أن تغسل جناحيها بالماء، ولذلك يجب وضع وعاء عميق به ماء داخل القفص، على الرغم من أن أغلب الطيور قد تفضل أن يتم رشها بالماء الفاتر بدلا من ذلك. ثالثا، تربية طيور الزيبرا في أزواج. طيور الزيبرا يمكن أن تتزوج بعد 6 أشهر من العمر، وتنتج من 5 إلى 6 بيضات في حوالي 12 يوما. وتربية صغار طيور الزيبرا تحتاج إلى الكثير من الالتزام والجهد والوقت من كلا أبوين، ولذلك يجب تربية طيور الزيبرا إبقاء كل زوجين معا لكي يتشاركوا معا في توفير الرعاية للصغار، وذلك أيضا يساعد في إنتاج المزيد من الطيور الزيبرا. ومعلومات لم تعرفها عن طيور الزيبرا. طيور الزيبرا. رابعا، الحفاظ على صحة طيور الزيبرا. كما هو الحال مع جميع الطيور، إذا كنت قلقا بشأن أي جانب من جوانب صحة طيور الزيبرا الخاصة بك، فيجب اتباع ما يلي: نظام غذائي متوازن جيد مع عدم وجود تغييرات مفاجئة، تنظيف أوعية الطعام ومياه الشرب باستمرار، حمام يومي ضروري بالمياه لتنشيطه، ممارسة التمارين الرياضية بانتظام خارج القفص. ريان العربي. لا تنسوا الاشتراك في القناة ووضع زر الإعجاب.